يومكم سعيد. بورسعيد مدينة جميلة جدا. تعرف ايه عن بورسعيد؟ طب تعرف تاريخ بورسعيد؟ تعرف مكان بورسعيد؟ تعرف مساحة بورسعيد؟ كل المعلومات الجميلة دي ان شاء الله تبقى معانا في فيديو جديد، انتظرونا.
السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.